النهارده هنلعب لعبة القطار السريع. وقفنا الفصل كده مجموعات زي القطر بالظبط. كل واحد هيسأل، كل عربية تسأل العربية اللي قدامها سؤال. نبتدي ندي أمر الأول نحرك القطر من مكانه. هنبتدي نسأل بقى أول سؤال. لا مش سامعة. مما يتركب يضخ الدم. ما حجم القلب؟ علي صوتك. حجم قبضة اليد يشبه ثمرة الكمثرى. حجم قبضة اليد. وظيفة القلب يضخ الدم. برافو كده، القطر وصل للنهاية. نسقف له القطر.